صباح الخير أيها الأصدقاء. نبدأ في فكرة جديدة ومعلومة جديدة، وهي عبارة عن دالة تساعدنا في البحث عن نص معين. لنفترض أنه لدينا نحن الآن هذا النص: جورج طالب، جان مهندس، جورج مدرس، جاك مدير. العمود B تم وضع فيه هذه الدالة التي تحتوي عن دالة if ودالة or. بهذه الحالة يوجد دالة السيرش، فإذا نحن الآن سوف نبحث ونقول هل النص جورج موجود في العمود في الخلية A4. نلاحظ إذا تم تحقق الشرط نقول أو فإذا يوجد لدينا شرط ثاني: هل يوجد نص اسمه جون؟ نلاحظ أننا في الأي2 والأي3 والأي4 تم تسجيل كلمة موجود لأنها تحقق الشرط، لأننا الإف تقول في النهاية الدالة الإف تحتوي كل هذه الدالات، تقول إذا تحقق الشرط أو هي، فإذا تحقق وجود جورج أو وجود جون في هذه الحالة نكتب نص موجود. دالة بسيطة جدا نلاحظها في الملف التنفيذي. فإذا نحن الآن هنا نلاحظ الدالة موجودة. إذا تم تسجيلها وطلب الF9 هنا، نلاحظ إذا ضغطنا الF9 تعطينا true، وإذا ضغطنا الF9 هنا أيضا تعطينا true. في هذه الحالة هنا false، فإذا تحقق الشرط الأول، فإذا إحدى هذه الشروط تحققت. إذا طلبنا تنفيذ الأور نلاحظ فإذا يوجد إحداها. في هذه الحالة عندما نطلب من الإف التحقيق تعطينا نص موجود. أما في الخانة الأخيرة نلاحظ أن الناتج النهائي لا يعطينا true، فإذا ناتج الإف تكون النص الفارغ. شكرا لمتابعتكم، نلتقي في درس جديد فيه معلومة جديدة غدا.